لقم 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 لقم. يا كلب يا كلب. 27 hearts beat. السلام عليكم. قبل ما يبدا المقطع في اعلان بسيط، وبتسمعون مقدمه مرة ثانية بعد ما يبدا المقطع. يعني حاب اقول شيء بسيط راح يفيد الناس اللي يحبون البطولات. اعلنت شركة Acer انها راح تسوي بطوله Predator League على الانترنت، يعني راح تكون اونلاين لمنطقه الشرق الاوسط فقط، تعاون مع شركة ESL. ESL اكبر شركة للرياضات الالكترونية في العالم. تتعاون Acer مع ESL في تنظيم واداره خدمات هذه الفعالية اللي تتضمن اقامه البطولة على منصة ESL Play، وهذه تعتبر فرصة للمواهب الشابة في لعبه Counter Strike Global Offensive، وتوفر فرص نادرة للحضور الحصص التدريبية مع مجموعة من افضل المدربين على المنطقة بدعم من منصة Planet 9. هذا اول نشاط للشركتين مع بعض في الشرق الاوسط، فروابط في ال description للي مهتم بهذه البطولة، وروابط هذا الخبر كل شيء تابع له description باذن الله. بس خليكم على المقطع. 1 2 3. السلام عليكم، جبتكم مقطع جديد لحالي. خير لا بموت. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم map اجنبي مو بعربي. اليوم معي ريان اوسمز اللي بموت. تم دعس اوسمز يا عيال. اليوم map اسمه ها؟ The Tropical Summer Death Run. لا وش كنت تقول تو؟ Target. Okay. Stream snipe. Stream snipe. Stream select. قبل ما يبدا المقطع لا تنسون زر ال like واشتركوا في القناة، والله يسعدكم جميعا اللي يستخدمون كود شوب يسل ويرسلون لي انستغرام، وتابعوني انستغرام سناب كل شيء تابعوني، يعني مليت وانا اقول. فخلونا نبدا ال map. ال map summer فاكيد انه في مويه يعني. Okay تحت. وش ذا easy. Okay اول مرحلة والله easy. Okay الاول نجربها. هذه درعم وبس. صدق اي درعم. درعم ما حط مايك. كهرب. ضحكتك فيها كهرب. ها هذه فله جديدة الله يسعدك. فله الله يحرمنا منها. وش ضحكتك فيها؟ لا اموت بموت. Okay امشي على خطاي، امشي على خطاي. Okay easy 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 easy. وش طولت؟ كل ذا easy والله طولت. وجع سنة. وش ذا؟ ليش اموت انا؟ يلا trick. الله يا رب. خلاص اخيرا. Okay ال level اللي بعده شوف نحسب على موتات و V-Bucks وحركات. يلا روح. اوه انا 3 موتات، واحدة. انا واحد. طب دقيقة، مو المفروض يكون بحر هذا عادي نسبح؟ لا هو حاط انها تموت، اني ابغى تموت. Okay طيب ها كم تبي؟ الحين انت اطلب. والله pass كامل عادي تسمح لي؟ والله العظيم تحدي صعب، يعني كم V-Bucks تقريبا؟ ما ادري والله، يمكن حول 15. تحدي على battle pass كامل يا ساتر. يلا نقبل التحدي. شوف بس شرط تموت مرتين الحين عشان نبدا من جديد يعني، لان تونا نسوي تحدي يعني. خلاص ما عندك مشكلة. والله غريبة. توقعت تقول لا. انا قده. يلا روح. اخاف بعدين يقول والله ليتني فرق 2 فرق 1 ترى خليت ذبحتين لكم. ايوه والله. يلا شوف الحين من يبدا. تعال score card. يلا بسم الله. القم. بسم الله. Okay شيء ملحق. لو شفت قايل انا ليش وقفت؟ يا رب يموت يا رب يموت يا رب يموت. Easy. اما easy. Wow. Okay طيح عند الخشب الله ياخذ بليس. مت مت. الله القو اصلا عودي. يا رب تموت مرة ثانية يا رب يا رب يا رب. ليه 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 كذا انت؟ والله ود شلي. اي اصبر يلا. قهر ليتني ما فتحتها ومشيت بس. اصبر اصبر. Wow لو شو ما لقم. وين رحت انا؟ اوه okay okay okay. القم عكسها. ليش القم؟ صفر. انا 9 والله. وش صفر؟ ايه تدري الاقيك واحد؟ والله 9 والله وانت 6. انا 7 وانت 1. ايه اي والله. اقسم بالله 9 6 والله. يا ساتر والله يا تخريف. انا 1 وانت 4. اي okay بمشي. والله انا عندي 1 انا وانت 6. اما شفت؟ يلا بس وين بخليك تمشي؟ سرع. Let's go. كم؟ انا 8 وانت 2. اخر انت 8؟ ايه 3. انت كذاب والله اني 8. يلا انا 2 بس. Okay معي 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 واحدة بواحدة معي ها ما راح بس اصبر تعال وقف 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 وقف. ناظر ناظر من عندك، ناظر من عندك. شوف يا اخي كيف tropical وغابات وذا. اقسم بالله يا اخي تصميم اقول لك رهيب. والله تصميم. اوه، إنه تحت المويه، شوف اللي فوق. مويه. والله ديم. حط النخل في تمر جنبك شيء، طقها. لا، ما اعطى شيء. شكلهم. بس ما أدري. طيب okay، ابشر ابشر ابشر. حلو. لا تنط، ها، اذا جيت ذا. والله too late يا سلوم، تولاتي. ثلاثي ثلاثي ولا رباعي؟ والله انه بالغلط، معليش يعني. احسبوها يا عيال، ها. يذبوها، ها؟ احسبوها، عجبوها عجبوها. الله، مستوى مستوى. سواء. ريان، ابي مستوى. والله عاد شو نسوي لك عاد؟ يا رب. طيحنا وتقول. القم طيحنا. أصلاً تقول عوري. مستوى tropical مدري ايش، اخر شيء محفر فيها، ولا عاجبك الشكل شكله؟ انا والله شوف يعني. الحقيقه. الحقيقة والواقع اخر. يا هر. يا شرير. اوه، شكل دين. أربعة، كم عندك؟ 9. واحد. والله. واحد. 9 والله. طيب. أنا كم كان أنا؟ 4. طيب الكذب، يعني أنا صح وأنت غلط. اقسم بالله ان انت 4 9، ايش في؟ طيب هذه وش هي؟ قد ما خشيم ملحقة راح. okay، هوايات، بس وين تحطني؟ ايوه. اوه، اتحداك تجيبها صح. حده. اتحداك. بسم الله، يا الله، سلو خربت علي، حسبي الله. الله. لقمت، لا. انت اللي تلقم، انت اللي تلقم. يا حيوان، والله انك حيوان، اقسم بالله. اذا كان do news go here، روح هنا سلم. كم طالع لك؟ ما ابي العب معك، خلاص بموت. ما ابي، اخر شيء لقم، يا ساتر، صوتي راح هنا. ريان، مستوى يا اخي، اول مستوى، ايش عدد موتاتك؟ ما ابغى اخسرك يا سلوم. تكفى، ابي ال base game، تكفي. يو. نعم. لا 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 لا، بموت. 6. 7 7. 7. والله 7 7، والله 7 7. سلوم. والله انه 7 7 والله. والله انك 6، والله عندي ملقوف. لا. القم القم ملقوف. يقطع ام القهر، والله انا 7 7، لا تمشي يا اخي. هو ما يهم اصلا مين يوصل اول. ايش سويت انت؟ والله صدق ما يهم مين يوصل اول. صح، ما ادري تاوج. ما ادري ليش تاوج. اوه، قريبين قريبين، الموتات قريب من بعض. والله ما انت موتين غبية انا. والله ما توقعت اني بوصل يا شيخ. القم بس يا noob. نتكلم عن المنوبه. يوه. يا الليجر. راح راح. لا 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 لا. طيب. السلام عليكم. مو بثانية مو بثانية مو بثانية مو بثانية، ما مت، الحمد لله اني ما مت، ولا كان جام box. تراك مطيحني مرة. ايه، ما طيحني، انت رسبنت على الاقل. شلون؟ والله ما انت شلون وصلت. okay، قاعد ام العيد انا. الله، مستوى، يلا حياك الله حياك الله، وين بتروح؟ وين بتروح؟ القم. ايي no، تعلق في جدار، ايش في؟ باتمان ولا سوبرمان ولا سبايدر مان؟ لا. كار سباحة. okay، سباحة سباحة. اوه لا لا لا، okay، انتبه. والله العظيم هديت. يا فحي. فحي حلو. يا فحي. والله طلعت فحي ذي، ما ادري وش. والله سبيح، شكلك كنت مركز صيفي انت. ايوه. حلو. انا ليش احب الاختصارات؟ okay. في فخ يمين تحت تحت. هذا ليش ما يشتغل؟ ما ادري. لا قل لي لا. مت من وشو انت؟ اوه، في طيحه تحت، والله ما انتبهت، معليش. لا معليش، شلون نطيت انت طيب؟ يمكن نطيت من الجسر على طول. واضحة واضحه، امور واضحه. بزيد موتاته بس. اي، حركاتك واضحه. ترى هوشت هوشت، اصبر. هويت هويت، طلعت الفخ علي وانا طحت تحت، قطع من السباكه. اي، وبتموت بتموت. مو انا اللي اموت. يا عيال، والله العظيم خلاص. ما يستاهل، ها، ما يستاهل، ما تكمل. خلينا نخلص مقطع، انا اعلمك، خلينا نخلص. ما عرفت العب، الله ياخذ ريسك، ما عرفت. ما سويت لك شيء. شقبه. القم، والله لقم، nice. طيب مين يبدا الحين؟ 2. 8. الحين بيقول ما طلع لي 8. كم طلع لي قبل شوي؟ السلام عليكم. هاي والله، السلام. اهلا وسهلا. مسوي شلو. 2000 years later. ايوه والله وصلني، اصبر. اخر واحدة لا تنقز، مش عادي. بعدين في حواجز. على بالي انه شكل، قسم بالله. الله. ها؟ ولا والله وش سالفة؟ وش ذا؟ ما ادري what، قاعد يمشي على خطاي انا. وش ذا؟ فوزني. what؟ هو ما تروح zone، امشي وراه، امشي وراه كذا بشويش، لا تركض. almost done. Ta-da. okay. غريب والله غريب. القم كم طالع لك انت؟ صفر وانت واحد. في ذمتك؟ والله العظيم. طالع لك انت. امشي انا. وش طالع لك؟ طالع لي انت 10 وانا واحد. والله العظيم ذي الارقام غريبة والله. okay الله تكفى وصلني. okay ايوه الله اخيرا. okay ها من يروح؟ كم طلع لك؟ 6-0. انا 6 وانت 0. انا 0 فعلا، انت 8 عندي. okay هذه لعبتي يوه يا اخي جامدة. علقت انا. use me. okay damn الحركة، شوف هلا بي نزله ال ping. ايوه يا ساتر، اسبح عادي. okay بس كذا. وش ال level فله؟ damn. زبدة ما اصبرت انا لان هذا مو ب level، ما يعتبر level بس okay. ها اوه لا جنب التيك. okay jump fatigue. تخسر انسى. يا ساتر. هذا ال jump fatigue يا اخي تقهر والله العظيم انها صعبة ذي، ترى مو سهلة ابدا، لازم على نهاية كل block. okay هذه قريبه من بعض شوي. الله اخر ثنتين ولا ذي بعيدة. يا رب. ها easy. لا يا الغدره، رحت نطه وتكمل تحت، تقطع ام الغدره. يا رب تطيح يا رب. okay لا القم. الحمد لله زبداوتي، الحمد لله. صح عليك. easy. ها يا ساتر. راوح الحمد لله والشكر بس. لا شلون ما دخلت؟ والله حلو سلوم، جربها. what اقسم بالله صقعت في الباب. دخلت. اسكر عليه. يا رب. okay هلابي surprise. لا okay ببقى على 20. عندي شيء اسمه اختصار انا. تعال من يمشي اول؟ يا رجال اعطيناك وجه، صرت تمشي واجد ترى. القم انت وجهت. وخر اخي ليش رير؟ اوه ايش الطيحه الغبية ذي؟ قاعد يطيح ذي. يقول لا تطنز. ها؟ طنز ها؟ طنز بس قلت لا. شكلكم الاعصار اخر عن طريقه. okay الله والله يبغى له سرعة يا ريان. GG. لقم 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 لقم. يا كلب يا كلب. واحدة بواحدة واحدة بواحدة، مسوي يروح يمين. بوزن بينك بين zone. بلا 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 بلا. لا لا لا. okay لا القم. لا لا تلقم. شلون؟ يا الله. طيب 6 حط 2 القم يا رب. لا شكلها صعبة. صعبة. okay كنت بقول صعبة عليك. شوف بيكون طايح تجي شابة. 1 2 الله يا رب يموت. قهر. ليه ليه يا شرير يا شرير. ريان easy. لا يوقف لا يوقف. لا تبلق بس. اصبر. ها وش ذا؟ لا اوه زحلق زحلق عادية، بس انا مسكت يمين والله. زحلق زحلق عادية وامسك اليمين. اي والله شلون؟ ما ادري. قدام ما يصير بس يمين يصير، سبحانك يا ربي. ايش السالفة؟ من التركات الجديدة. مع اني اكره ال one block jump بس okay. يا الله تكفى. الالوان هذا وين؟ غريبة. اوه على فوق. ها؟ what؟ وين نروح الحين؟ والله بالجزيرة سفينة. damn شوف ال level parkour. okay والله شيء غريب. لا okay طاق عيسى ذي اللي فوق راسي. yep تقهر. بعدين هنا هذا شلون طيب؟ احس في غدرة في النهاية، انتبه. okay اخر واحدة تسوي لك teleport. حلو okay العب هنا. انا ليش اسوي عبد اختصارات؟ ليه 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 ليه؟ easy يا ساتر. سموني عبد one block jump. يلا روح نعطيك مجال الحين. يا ربي لا تعجبني يا ربي. عبد one block jump، هي ما في اي block jump. ايه ما هو blocks jump. ها طالع فوق عادي. يوه والله اني بغيت اطيح، ساتر. 5. والله الحمد مخيس. يا ساتر. يو okay جبت العيد، جبت العيد، حست ام الدنيا. ها يا صار والله العظيم اني لحافت كل بلكه، خلاص بطيح. yep يا رب يا رب يا رب. لا ولا طلع لي 10. ها كم تختار انت؟ وفر بجيبك. وش اللي وفر بجيبك؟ بمشي انا. طلعت لي 0. طيب سوي الحين بشوف كم يطلع لك. 10. 4. واللي اصبر اصبر. يوك. okay هذه من جد قدم الغشيم والحقه. okay هذه تنطط. okay يلا روح روح روح. وش الحركة البهلوانيه هذه؟ بسوي ديفيد بيكام يعطيه لفه فيها حركات. سوي W بالغلط. لا لا يا ديفيد بيكام. لا يا ربي. طيب GG. لا الحين يوصل ما يوصل. انا okay انت كنت متعديني اصلا. easy القم. okay ها هذا GG الحين والله damn. والله فخمة. شوف ال GG تحت. القم القم. شوف النزله بس الابي اقسم بالله ال map رهيب والله، ال map رهيب. شوف اللامه قاعدين هنا. لا لا شوف التان حركات. والله برجر حركات يسولفون شكلهم. اصبر لا تخرب سالفتنا. طيب GG ريال. والله على بالي ان الموت اللي قبل شوي ما ادري شلون انت متها، بس okay توقعت انه الفرق الواحد، بس صار هو اصلا متعديني يعني باثنين. فمو بس هيك مقطع اليوم، ان شاء الله مقطع عجبكم. ال map جدا رهيب، ان شاء الله انه عجبكم مقطع جدا جدا رهيب عجبني. كود ال map في ال description وقناة ريان في ال description. يعطيكم العافية على كل شيء، شكرا لكل متسم القناة، اسماء على فئتين بعد شوي تطلع لكم. يعطيكم العافية جميعا ونراكم على خير في امان الله. سلام.